ياها أرضنا وترابنا، كلنا أهل بين عشيرتنا، ونمد يدينا بيضاء للمعادينا والغير معادينا. أرضنا سميت بأرض الموت، حرسنها جدودنا بالكرم والجود. ساعة الحارة نتقدم وما منخاف من العدو ولو هدد، نلبس ثياب الدم. البلد غنية بترابة، بلد ذهب وبترول وفاتح بابا، إلا البهبشة الموت في ترابة. الو حاج لطيف. الله يكرمك. يعطيك العافية. مبارك. الله لطيف. العافية. يعطيك العافية. الله يكرمك. الله يكرمك. الله يعزك. يا هلا. يعطيك العافية. ها زول جاهزين لي يوم بكره ده زول السلم ده ما جايكم ذاته. كان نشوف له طريقة البهيمة كيف، كان عندك لنا خيل ولا عتو تمانع كده ناخذوه نشوفوا عدله شنو، نستقبل الزول ده استقبال حار. والله ما في عويد تب ان شاء الله حنبدو ان شاء الله، وانا لا تستخر عند هذا ما في عويد تب. يلا رح بيا هذا المعزه قريب اصلا شفتها ان شاء الله، انا البهم عندي الحمد لله. يا زول خلاص. الواجب أذكر. تب. درعوني تمنوا ذاته هسه نشوفوا سعره كم. لا رح تب خلاص. رح على هذا. ها الحمد لله المعزه وحصلناه ولقينا دو قاعد، وهسه انت اختار في خيرك عشان انا ما انا اختار لك ساعة. شايف البريقة من دريقات دي؟ دي بتودينا التب وجيها العمر. هذا انت عندنا رعاية ما بدك لا والله كيف اتذكر لا قد عتود ده. لا والله انا شفت عجبتني البريقة من دريقات دي ديني بس. لا لا ما بدك لا ما بدك لا لا. صلي على النبي. اللهم صل على حبيب الله. ما دش ده قولوا ما يا ما حاج. اسمع كلامي انا ما بنقص الاناتي انا يا أول حاج حاجة- صالح صلي على النبي. الله ادينا يصلح لا هذا. يا ذا الخير هذا واحدة ما بيسوي حاجة. يا اخي خير اعتبرناها ما ها. هاي ناخذ تكلم هذا. تكلم. هذا طب. احنا بنديك فكة 11 هذا. كم؟ 11. لا لا 11 ده اخواننا 11 دي. قريب 11 ده من هذا هذا. بس السخيل هذا اللي عنده 6 شهور دي هذا اللي انا ما والله بتجي انا لا. لا عجبتني هذول غناويت عشان حصتهم من كعبل. انا يا زول الشدي بال 11 ونص اخذناه الشدي للعمدة اخوي. انا ذاتي لو ما العمدة ما افك لك بيعه ولا تم البيعة، لكن عشان العمدة يا أخوي أوي. كلامك سمح. اسمع كلامي ده. ها. انا علي الطلاق 12 دي ما بزيد 3 جنيه. دي للعمده وكان رجاله ثاني من السوق. طلاق هذول؟ علي الطلاق 12 دي ما بزيد 3 جنيه. هذول ما عشان طلاقك عشان العمدة. يمين لو عشان طلاقك ده هتطلع، لكن يمين كم العمدة يمين من بعيدك. يا زول مبروكه. يا القروش زول. تيجي تستلمها بعيد فوق قلبي. يا هذول ما في عويد هب. هاي الله نمشي يسلمك. علينا هذول تعال نشوف الحاصل شنو نصل الجماعة دي. بو هذا حي صالح. الله يا اخي. هاي يا الله انت هذا التعبان وكرعيك زاد عجزت خلاص والله. والله مظروف اخوان، بعدين زاد والله سارح لي 6 شهور الحمد لله، زاد اللي زاد اللي زاد بلعب لكن أخوي- كورة ودي شنو معاه. عندنا واحد كده صلع زاد وشفتهم بتعبنا تعب، بس راح كنا الكورة راح كنا الميدان. ترى حي صالح. أنا الله مش يخربك. اللي زاد هذا. حاج متولي. أوه، هيا عقب. ان شاء الله طيب. مرحبا بك. الله يعزك. حبيبك. يديك العافية. الله ان يكرمك. شاء الله بخير. يديك العافية. امور. الحمد لله. ان شاء الله بخير. كيف حالك؟ وين انت عشان صاحي يا والله قاعد. ان شاء الله طيب. والله الحمد لله. هذول الشيء العمدة ده بكره بيجي وبعنا لنا هذول من حاج صالح ده غنماي. ما شاء الله. ما شاء الله والله. وجبناها هسه دي اتفقنا معاه. انجزت تب والله. بالطحجر. ما شاء الله والله. والله بس الاكل جاهز واي حاجة جاهزة ثاني بس انا استقبل العمدة. لا والله ما شاء الله انجزت تب. هيا راح ما شاء الله. عليك. تبارك الله والله. هيا تبارك شوف الله. الجماعة دي ندرعوه. أروح. أروح. حياكم الله. تبارك الله. الله يعزكم. يديكم العافية ان شاء الله خير. يديك العافية ان شاء الله خير. يديك العافية. حاضر والله ما شاء الله ده ولدك. ان شاء الله طيب ما شاء الله والله. الله يعزه والله. الوراي يديك العافية. لا لا والله ما شاء الله. اي والله. لا والله ها سيد. كيف يا جماعة؟ والله الحمد لله هذا طيبين. ان شاء الله خير جايين هنا. والله العمدة ده قالوا جاء قريب والمطلوب منكم تقيفوا، لكن من زمان العمدة ده ما قدم لنا اي شيء. ها ناس يلا فتونا، يلا فيدونا بحاجة. العمدة ده هاي جاي، يلا نقول له شنو؟ ونفهمه بشنو؟ العمدة ده شفتها ما احنا بيجي وبقول لنا كلام ده وبيدخلنا احنا في برامج، والناس دي كلها شايفين راسين ده ديني مرقوا من تعليق ومرقوا من يعني حاجة هنا، والغنم ده ما شاء الله بعنا وبعنا لهم كلهم فشلوا. بس شفت وليدك ده يا هو بيقدر يتفاهم لنا مع العمدة ويورينا الحاصل منه شنو. هاي هذا ولدك شفته بس ده اللي بيتقدم له. اي والله برفع راسنا. ابصر ده لو ما حل المشكلة دي بحلاته. عليه الطلاق حمالتك علي. ولدك ده بحلات. يا هو اللي يتكلم وهو اللي بينطنطق مع اللي مع العمدة. لا انا ذاتهم كلامهم كذي ذاتهم بيقولوا كلام كذي ذاتهم نحن ما بنفهم يا اخوي. والله يا اخي احنا تاني خلاص فترنا. والله يتكلموا معاهم ده والشيء ده كله ثاني خلاص على ديل، بس هم اللي استقبلوه اللي يقولوا كلامهم. والله تاني هو دورهم هم. ابشر والله. هيا هيا هيا. امشي على سريع. ان شاء الله طيب. كيف اخبارك؟ ان شاء الله طيب. حاج متولي ان شاء الله طيب. بارك الله فيك. يا حاج سالم ان شاء الله طيب. هذا انت كويس؟ الحمد لله. مرحبا بكم حبابكم والله. مرحبا مرحبا حباب اهلي والله. مرحبا بكم. كيف اخباركم انس؟ كيف حالك؟ ان شاء الله كويسين؟ الله يكرمكم. يعيش العمدة، يعيش العمدة، يعيش العمدة، يعيش العمدة. حبابك والله العمدة، حبابك الف والله، غريب ترحب بك والله، حبابك الف والله، حبابي ترحب بك والله الغريب والله، حبابك والله. يعيش العمدة، يعيش العمدة، يعيش العمدة، حبابك والله الف، حبابك والله. تفضل تفضل والله. والله يا حاج يعقوب العمدة ده شكله انا ما عاجبني كله. وانت قايل انا عاجبني. والله انا شفته من شوير وعمامته الملف حدودين وشفتها، بس شفتها اصله ما عجبني كله ما ردت كله زولكم. يا اخواننا استهدوا بالله يا اخواننا. لا ما علي. ناس. لا حاج صالح يا زول العمدة ده والله ما عليه خيار، ما مسكه ما رد. انا عليه الطلاق شفتها 12 اللي في دفعناها فوق السخيل اللي ديني مرض يعني عليه. هذا العمدة بس معنا من طرده. بس معنا هذول. من طرده. حاج صالح. اخواننا صلى على النبي اخواننا. يا زول من طرده الزول ده اصله ما ينفع معاه. هذول العمدة هذول بس معنا. جاب لنا هنا اسي ما جاب شيء. ما جاب شيء. يا اخي كيف اخواننا صبروا له. ما جاب ولا شيء. اسي دي كيف. ليش يا سيدي ما مدتكم من سنة سقط لقط ودي الدونكي ما في لا مستشفى شقاله لا ليش شغالة شنو دي هذا ما في حاجة يقول عمد الطرد. يا حجاج حاج يعقوب كلامه صح والله. انا في رايي انت لو صبرت ده كان في عمارة يسوي له. ما تصب على العمدة هذول، العمدة هذول ده بس كان في عمارة يسوي له خلي قال. طيب السلام عليكم يا اهلي العزاز. عليكم السلام ابونا العمدة. طيب يا جماعة، نحن الان في ارض الموت. نعم. والماتوا فيها كثير، الحمد لله. صحيح. من اهلنا ومن اهلكم، وغاية الحمد لله على كل حال، ونحن طالبينه كثير، ونحن الان طالبينه كثير وحنسويه ان شاء الله باذن الله الكريم. لكن الاستعجال دائما ما كويس، الناس مفترض تصبر، وشايفين في كل السودان الحاصل. يا العمدة والله، ابشر ابشر والله، يا العمدة، يا العمدة، يا العمدة، يا العمدة. بلادي جنة الدنيا، بلادي وطني وفؤادي، بلادي بهجة وسرور، بلادي بلد بحور، فيها الصمغ والتبلدي والجمري فوق الحراز يقوقي، ديك حبوبة قاعدة في راكوبة وبتمشط في زنوبة، بعطر ومحلب فواح تحلى الجبنة في الراكوبة. ياها بلدنا، بلد ناس عزاز وكرم، بلد فيها البلوم يغرد والزرزور يشغشغ. شنو ناقصنا غير التكاتف والحنية؟ شنو ناقصنا غير حب البلد والوطنية؟ شنو ناقصنا غير العلم والنهضة التنموية؟ أبقوا قراب وشدوا الحيل، الشيلة بشيلوها أهلها بالحيل، إلا المعارضة وخراب الدار ببقى سيل. إن عدلوا عديل وحدوا للميل، بدل الموت نشتي الأفراح، نسقيها بنفس واحد ينشم. أبقوا 10 على البلد، أبقوا 10 على البلد، نداوي الجريح ونزيل الهم. أبقوا عافية، أبقوا عافية، أبقوا عافية، أبقوا بلسم، أبقوا بلسم.